السلام عليكم خاوتي، اليوم جينا لكم فيديو جديد من تختيم GTA San Andreas، الحلقة 22. قبل ما نبدو الفيديو ما تنسوناش الاشتراك في القناة وتضغطوا على زر اللايك باش يتبارطاج الفيديو، وكتبوا لنا تعليق حفزونا باش نكمل لكم في السلسلة تاع التختيم. ما نطولوش عليكم بزاف فيديو، نخليكم مع المقطع. ومازلنا مع المهام تاع ال double vie، هذه مهام تاع بوزي. كما شفتوا في الحلقة اللي فاتت اني خسرت في المهمة، اصعب مهمة، اصعب زوج مهمات فوتهم، هذوك هما. المهمة الاولى فوتها، مازالت لي ذي المهمة اللي خسرت فيها. يا اخي شفتوا في الحلقة اللي فاتت صرا لي ذاك ال glitch، كيما صوتي نموت نزيد صوتي نعاود نموت ثاني، صرا مشكل. وان شاء الله ماشي صرانا في هذه الحلقة ونبداو بسم الله. Woozie, my man. CJ, you caught me on my way out. دانك. Business? This is the big one. هذا ركبنا في الهليكوبتر. What are you doing here? سي جي مشي المرة هو اللي يسوق بينا ووزي normalement. Well, we ain't rolling. We're whirling. Strap in and strap up. Bon، minigun. يو خوتي، شنو هذه؟ غواصة. The boat. It's moored out in the bay. يا رستك غواصة. You better lock and load. They'll be on their guard. أول مرة نشوفها على بالك. من بعد نروحو نكتشفو نشوفو وش هذه، ان شاء الله ما ننساوش. They're gunning for us already. Bon، موت ثاني، موت موت موت. Containers. اي اي. Man, right in my sight. الحلقة اللي فاتت خسرنا، هذه المرة ما ليقش نخسر كاع. انتقام صاحبي، روح روح. هذا مور ال RGB، هذا شو ما يموتش، ما يموتش. المشكل زعماكم تطرطش هليكوبتر، كون هبطوا عاونوني صحابي، mais وحدي لا غالب، toujours وحدي. Ah, man, that hurt. Damn. Lost everything but my blade. هاي ديك المشكل ما يجريش. اش كمل النسخ تاع GTA الاخرين اللي ماشي كيف كيف، ماشي كاع كيفهم. ما على باليش علاه، مانيش عارف. دوك نطلعو في ذا السلوم. روح على ربي، بسم الله. See any survivors? هذا عنده shotgun، لازم نقتلوه بلا ما يتحلب Nobody لنا. getting out of that alive. سمحوا لي خوتي، لازم بلا ما يتحلب لنا silencieux. ها déjà دمي ناقص ثاني، ارقد. هيا نروح لهنا. هوك هذاك ثاني اللي يروحوا له غير بالعقل بلا ما يسمعنا. مانيش حاب يصرى لي ذاك اللي باش نموت. يا ربي يا ربي طلع normal. يا ربي حلب بنا الكلب، حلب بنا. مشكل كي راهو يدير هكا، ما انت حيموت. شو يطلع بالسيف ولا وشنو؟ ما فهمتش، فهموني. بسم الله، يا ربي ما نطيحش منا ونموت، خاطر نعرف الجوار، نعرف كيف داير، نعرفو مليح مليح. يا ربي يا ربي يا ربي اطلع normal، اطلع normal كيما النسخ الاخرين. لاك تعذب فيا، راني حاسس كي نحكم مع تسالي كاع مع تسالي نموت، على بالي بها، نعرف. شافني شافني، ها براسو ها براسو، شاب. حبها في الراس ما نزيدكش. بس راس كيفاش ما كنهضر، بس راسح. شنو تعرف بس راسح؟ اروح هنا. اي اي اي، ارقد ارقد، هبلتني تا ولا كيف؟ ثاني ارقد. دي الحلقة النار يليق، ما كاش اللي تاع التبهليل هذه. ال glitch هذا ان شاء الله ماشي صرالي. قال لك غير في ذاك الفيديو انا jamais صرات لي صوتي شحال من مرة، بصح ما صراتليش. اح دمي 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 دمي، اي دمي، واي دمي واي. ديري لنا السلاح. ليكيب سما imagine يكون في الحلقة اللي فاتت ما عمرش دمي، كون ما رجعتوش هكا معمر بزاف كون نموت، كون ندير هكا نخسر. سما يليق تعمروه، يعاونكم بزاف بزاف. نهبطو منا باش ما نداماجاوش. لطيف لطيف. صرالي glitch، ما تمسخرش. اوف زيه. لطيف لطيف. Keep it. هذه شفناها كاع في الحلقة اللي فاتت، تسمى بلا ما نقعدو نطولو في الفيديو بزاف، تسمى نفوتو ليه ليه، اختصروا باش يجي فيديو ما يجيش طويل بزاف. راكو شفتو كلش الحلقة اللي فاتت، تسمى بلا ما نقعدو نعاود في ال cutscene. أح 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 أح، دمي دمي، مت مت مت، ça y est ça y est، الحمد لله يا ربي. خصني دم، هذه الدم، شوفوا دمي شوفوا. Hey, you. Help us. إيه سلكناهم خاوتي. Please. كانوا غلقين عليهم من لهنا. وطلع دمي مزية، بس انا ما طلعش كاع، طلعوا لي غير النص. علاه؟ ليش؟ اطلع اطلع اطلع، بس ما تبلع يا رب، ما تبلع، اطلع يا ربي ما تموتش، انا اخوك شوار. انت اللي شكليت هذا قاش مصر خطرة. اطلع اطلع، اقبض اقبض. ولا joueur. واي كي دمجاني، واي بين لهنا مات في الحلقة اللي فاتت، هنا مات خاوتي تكم قبيلة. إيه غير هكا sinon تخبط لحبة كيما هاك، لازم ما تحلبهمش، تصدم غير هذا عنده السيف، انا ما فايتش معاك بالسيف بالتالي كاش هكا وانا فريتها معاك. السلام عليكم. هنا قبيل، هنا الفيديو اللي فات، انا راني نقول قبيله بس كاني نصور فيديو مور فيديو، كيف فاهمين. هنا صرا لنا glitch، صرا مش ايوا الحمد لله، واخيرا واخيرا راح نفوتو هذه ال mission، واخيرا. استنى استنى، مانيش حاب نموت خاوتي، مش حاب نموت لهنا. Enfin والله غير فرحت على بالك. Glitch برك صرا لنا خطره، كنت درت غير ال save ولا كون راح لي ال glitch هذاك، ما عرفتش انا ما عرفتش. ورانا رايحين نروحو معاهم دوكا، وليا ربحنا، هما عطاونا 15 دولار زائد respect مليحة. انا في الفيديو اللي فات ما عرفتش صرا لي برك glitch خفيف، انا قلت من نسخة ولا هي normalement glitch خفيف، كون غير خرجت من GTA عاود دخلت كون راح لي. معليش دوكا الصح كاع كيف فوتنا هذيك هي فوتناها. الميسيوات الصعبة هذو الزوج تاع ووزي جازو الحمد لله. خاوتي بلا ما نطولوا الفيديو نروحوا واش اسمها mission اللي موراها. خاوتي دوك ال mission تاع ووزي راهم خلاصو، انا كملناهم. دوكا نروحوا لهذه ال mission، هاي ظهرت لنا mission جديدة، تخلطت لي الهضرة، نروحوا ليها ونرجعوا لكم خفيف. خاوتي رانا وصلنا للبلاصة، عاود نرجع لكم ونديرو ال save باش يطلع الدم تاعنا برك. Sauver هكذا باش نتهناو من ال mission. خاطش انا زهري vrai واعر خاوتي، زهري في اي لحظه يطرح لي قادة تريسيتي تروح لي يطفى لي PC يتعاودوا لي mission. والله غير زهري هكذا داير انايا خاوتي. ندخلوا mission اللي موراها بلا ما نكثروا. Carl, you're a fucking hero down in LS. I just spoke to my cousin. Not with my people, I ain't. Shit's still fucked. شوفوا الدراهم فوق الطابلة، شوفوا. Man, I got homies I used to run with that turned كون خاوتي نفس ال cutscene ما نفهمش واش راهم يهضروا، سما نتخطاو ال cutscene بلا ما نضيعوا الوقت. الصح كاع كنتخطاو المهمات، حنا ال cutscene ما تهمناش، تهمنا المهمة هي الصح. Who's this? I work for Woozie. He told me to call you. All right, what's up? I'm rigging a car with Ah, yeah, explosives copy so you عليه. can take out the crack factory. كاش كيف تكوبي عليه؟ ايوا كوبا وحده. نروحو للبولي دارها لنا، نروحو بالطاكسي هذا اللي جينا به ونروحو به ثاني، بس حافظوا عليه. انا ما تزعل واش يصرى، ما يصرى والو، بس كني في مهمة ما نقدرش نخدم، ما نقدرش نخدم خاوتي، راني في مهمة. نروحو للبلاصة هذه خاوتي، مبقاناش بزاف ونروحو من المدينة تاع سانفيرو هذه. عييت مع هذه سانفيرو اقسم بالله. مازالوا بزاف مهمات يستناونا، مازالوا مهمات في لوس فانتوراس هذيك والصحراء. نسيت كاع المهمات خاوتي، ملي كنت صغير ما فوتهمش، نسيتهم كاع. Hey, man, is it راني ready? نخسر. She's all set. Get in. كنا صغار ما كناش نعرفو، كنا نغشو، نستعملو اكواد منا، تعمل الغش باش تفوت ال mission. دوكا Good luck. بدون تختيم وبدون اي غش. عطانا طوموبيل هذه معدلة، واش نديرو بها؟ Park the car inside the crack. المهم ما فهمتش واش قال، mais نروحو نتبعو ال point حنايا. خاوتي اللي جديد معنا في القناة ما ينساش يديرنا abonner، ما بقاناش بزاف على 3000. شجعونا في les commentaires باش نواصلوكم في التختيم. حنا اللي قلنا نكملو التختيم في اسرع وقت ممكن، نتهناو مدينة GTA San Andreas. قربنا، مانيش عارف اذا est-ce que نقيس طوموبيل نعاود نرجع عنده، mais normalement عادي. كاين جو agent عند دخله زوج، بصح لا جاو ليا غير انا. روحوا بعدو، روحوا بعدو، انا ما نهبش ليكم بعد الدماجيوني نعشي ميت على جاكم تا كيما هاكا وتروح ها. We're being hit! اي فريق خلاص اصاحبي. Open the gates and waste the dumb fuck! يو كاع homie. مسلحين. انا طوموبيل vrai ما نهبطش منها كيما هاك ونفريها معكم. تمارك ولا كيفاه؟ ها ها غير هاكم نكمل معاك. اروح تقرب هذا على زعما لعبة عندك ايمو ما على باليش. جايب لي اغراض. طوموبيل اللي ما نهبطوش منها نقعدو فيها. اروح على ربي. Est-ce que كاينين هنا ولا مازالو؟ مازالهم. هي اختفى ولا مازالو؟ مازالهم. What اللي غندخلها منها؟ Voilà هم يتيريو. Park اللي قنقالوها لداخل. انا قال لداخل هنا. Shit, I'm so fried. ايه حسبيني خدامين معاهم. ايه قريتها، c'est bon. ولا حطيت فيها بومبا. ايه اروح قرب هنا. ايه الوقت الوقت. شنو ذا ال damage؟ انت كيف عم تدمجني هيك؟ شو طردقت والله غير عرفتها، قريب متنا في ذاك الشيء، والله غير قريب. ايه ذاك السيد حط لنا بومبا في الطوموبيل باش نحطوها لهنا هكذا normal، مو ياك؟ هيا ارقد ارقد ارقد. La poubelle. ندو سلاحات ندو سلاحات، parce que ال ammo ما يكفيناش. على بالي زهري ندير غير هكا نلقى ال ammo كمل لهنايا. الله يلعنك خلعتني. اش لي هكذا؟ هيا هيا ارقد ارقد. يا يقرب من عند الخرجة. كملنا mission normal. يا حي طوموبيل واحدة أخرى ثاني. هيا ماتوا في زوج. يا وقيلا توأم، تختار واحد يموتوا في زوج. نركبوا في الطوموبيل قالوا لنا بعد وين نروحوا؟ وين راهي هذه؟ ايه دخل الدار هذه سير. هيا لعبة ما ركبتها ولا شاه. هاي ايه منا صوتي. كنتو تخمموا واش كنت نخمم. Voilà. Get back the garage to the garage. ادوها للجراج وانا كملنا مهمة صح. Voilà كملنا خالتي واخيرا. انا كملنا كاع مهمات تاع San Fierro، normalement c'est bon كملنا. ولياي كملنا معاهم خالتي. دوك نديرو save save كالعادة لازم save. ما يعيطو في التليفون. نرفدو نشوفو واش كاين. Speak on it. This is a friend of yours. شكون هذا؟ I got some information relating to your brother. انا la voix تاعو دايره هكذا. It's in Tierra Robada. Cross the Garber Bridge, head south. Who the fuck is this? I can't talk right now. Get your ass over here. Mom's شكون always هذا told me not البنادم to يا fuck with ودي؟ strangers. And look what happened to the bitch. Now, if you want your brother to go to sleep tonight with his tongue intact, get your ass over here. Goodbye. ظهرت لنا مهمة جديدة. وي، اصبر نسيفي برك. قيلي قيلي، نسيفي ومنخلوش كاع. لا، ايوه، شوفوا وين راهي. في الصحراء. انا كملنا مهمة تاع San Fierro خاوتي، واخيرا. Normalement كملنا كلش. نروحو المهمة هذيك ونرجعكم خاوتي. يلا، انا وصلنا، ما بقالناش بزاف ونختمو اللعبة خاوتي، مبقالناش. خصنا التحفيز، تحفزونا. غادي نسيفيو لهنا خير، مادام انا قد وصلنا لهنا. لا بالي قلقتكم، سيفيت بزاف، معليش سمحولي. هاي المهمة، بسم الله. Monster. وين راهو ذا البنادم؟ نحوس نشوفه وين راه. What you know about my family? Now, first we need to see what you're made of. What it look like I'm made وين راهو of? هذا ويهضر معاه؟ وين راهو؟ راديو ولا وين؟ That's what I like about you. Hey, there's a truck in the garage. CJ يحوس عليه ملقاش. Here's the deal. This is all about speed and commitment. You got GPS in the cab. Get to each set of the map coordinates as quick as you can. Make it to all the coordinates, then get the truck back here. Lose the truck, and you fail. First, what's the GPS? GPS. Second, fail what? تبع له And third, ال check who the point. fuck are you? Sorry. Check point تبعها. Need to Normalement هكذا. You need to get time. Get to monster truck. ركبوا في ذا الرباعية. نتبعو هذو النقط الحمورة هذو، check point. شحال كاين من وحدة؟ 35 على 35، تسمى مازال كاين بزاف، مازال كاين بزاف بزاف. بعد بعد من الطريق وزيد بالوقت. يليق نديرو les points هذو في اقرب وقت. لازم وقت قصير، وقت محدد، ما يليقش نفوتوه. ما شفتش شحال كان لي الوقت، ما شفتش، معليش جبل. ايه، لازم نطلعو ذي الطلعة. كات كات تطلعها عادي. طيارة، هيا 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 هيا. ليق في اقصر وقت، يليقش نفوتو. ايوا، هيا هيا. هذه غير تعجبها لي، سما وين تروح بها تطلعك. إيه. خاوتي هذو حاجات خفاف، سما تبع غير النقاط برك. دوك نكملوهم نرجعوكم. اوكي، نقلة خاوتي. ايوا، انا النهاية، يا ربي كون ربحت. بسم الله. وليا كلاسيت الاول، الاول انا فيهم الاول. Okay. تسالي فيهم تا 6 دقائق، سما اني 4 و12 ثانية ليها. انا كلاسيت الاول، ولي ربحنا خاوتي. ربحناها واخيرا. نتلاقاو في الحلقة الجاية. راهم يعيطوا في التليفون، استنى نشوف واش مهمة. Who the fuck is this? Son, get back to the ranch. نفس الشخص كما العادة، وظهرت لنا مهمة لهنا كيف كيف. خلوها الحلقة الجاية خاوتي، استنونا في الحلقة الجاية. الحلقة الجاية نكملوا التختيم تاعنا. نتلاقاو في الحلقة الجاية، والسلام عليكم.